بدي قلعينا طول ما على قدرتي، يعني طول ما لي قدرة ما بعينا، طول ماني طيب. وبعد ما طيب فيه لي الله، الله بعينا كمان. أنا وياها في البيت، ما حد يفتح علينا الباب، لا في عنا جار، لا في عنا شيء، بيركين عاملين بيت وبيركين نفس البستان. يعني ربطة خبز في أيام نحتاج ربطة حق، ربطة خبز ما بيعنا، منين بدنا نجيب؟ الله بيهيئ لنا الحمد لله. إيه أنا عمري 90 سنة، وعائلتي بتنتظرني شيء ب10 سنين، وهلأ عازة ما بتقدر تمشي، لا بتقدر تتحرك، تدبي دبي. يعني تشرب ما بتقدر تقوم تجيب دمعة مي تشرب، بدي أنا أجيب لها. يلا هاي الطنجرة. ما لي غير الله والختيار بس، اولادي بعيدين عني ما عم شوفهم، الله قدمني شوفهم بس، الله ما يموتني وما اشوفهم كلهم يرتموا حوالي.